عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. معانا ان شاء الله النهارده هنحاول نجمع مكعب مستر مورفكس، يعني اتفك من بعضه لسبب ما، يعني الله يسامح اللي هو السبب. انا اول مره اجمع المستر مورفكس، فهنبتدي احنا مع بعض كده نشغل المنطق ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي على بركة الله. ماشي. المستر مورفكس، لو احنا بصينا دي اللي هي قطعة السنترات، ادي 2 4 6 سنترات. لو بصينا مع بعض مثلا على الازرق هنلاقي 3 فيهم ازرق. ماشي. هنبتدي ان احنا نوجههم تجاه بعض ونجيب القطع اللي هي الزرقاء دي نحطها وسطه، بحيث ان هي تبقى ايه، نفس الشكل ده. تمام. التالتة او التانية هتبقى، يعني اللي بيجمع يخلي باله، هي تنفع كده بس ما تنفعش كده. ماشي. احنا دايما بنحافظ على الاتجاه. كده احنا حطينا اول قطعتين. تمام. احنا اللي فاهم هيبقى عارف احنا بنعمل ايه. بنعمل اللي هو الكروس. ماشي. يعني يبقى انا عملت هنا 2 زرق، يبقى هعمل في المقابل يوم هنا 2 حمر. اوجه برضو القطعة الحمراء كده. ماشي. ونبتدي، ده اتجاهها المظبوط اهوت كده. ماشي. دي اول قطعة او تالت قطعة. باقي قطعة واحدة اللي هي الأحمر دي، نفس الاتجاه ده برضو. دخلت بمنتهى السلاسة. كده احنا عملنا الايه، الكروس الأولاني. بعد كده قطعة اللي هم الحمر دول تسقط كده بس، دخلت مكانها تمام التمام. ماشي. الناحية التانية واحدة زيها من صغيرين برضو زرق، هن ايه، فبس كده حاجة صغيرة كده دخلت مكانها. ماشي. هيبقى زي ما بشوف الصغير. نعم. نكمل مع بعض. التصوير شغال. هيبقى باقي هنا قطعة اللي هي فيها 3 ألوان، وقصادها برضو قطعة من 3 ألوان. نبص هنلاقي مثلا هنا أزرق وأحمر وأصفر، اللي هي القطعة دي. برضو هندخلها بمنتهى بالراحة كده، بس اللي هي ايه، تخش بسلاسة وبمنتهى الايه، السلاسة بتاعتها. ماشي. اللي قصادها أخضر وأحمر وأزرق، أخضر وأحمر وأزرق. ماشي. نوجهها، دخلت تمام. نبص بقى على هنا قطعة أحمر، وهنا اللي هي دي قطعة زي دي. ماشي. طبعا هنحافظ برضه، نحافظ على الاتجاه وندخلها كده. يبقى كده دي دخلت مكان. دي الطبقة التانية اللي احنا بنعملها دي. الأخضر برضه الاتجاه كده، لا اتجاه غلط. تمام. القطعة الأزرقاء تبقى اتجاه كده. ماشي. آخر قطعة في الطبقة التانية تبقى الايه، الأصفر، تبقى اتجاهها كده.
ماشي. وكده المكعب يعتبر بقى متماسك معانا بعد ما ايه حطينا اللي هي الطبقة التانية. ماشي. هنبتدي ان احنا مثلا القطعة الأصفر دي هتبقى كده ما بين قطعتين فيهم أصفر. أنا حرفيا ممكن أقول لكم أول مرة أجمع المستر مورفكس، بس أنا يبقى كده بنحاول مع بعض نتعلم. أنا ممكن بقى أعمل إيه، ثواني. كل اللي أنا هعمله دلوقتي اللي هو السنتر ده، لو انتوا واخدين بالكم بتشدها لفوق بتطلع كده. ماشي. كل اللي انا هعمله، بس انا ما شجعش ان دي، يعني حاول تحفظ الاتجاه بتاعها. هحاول المسمار ده شويه صغيرين بس. ماشي. هرجع الاصفر مكانها نفس الاتجاه. لو شايفين دي بس هتخش كده. ماشي. والاخضره كده. كل اللي انا عايز اعمله بقى شوف بقى سهله معايا ازاي. جوه مكانه. ماشي. يبقى احنا كده عرفنا الاتجاه بتاعنا. هيبقى هنا واحدة أصفرة وهنا واحدة أصفرة وما بينهم الصغيرة دي. ماشي. يبقى أنا هحط الصغيرة الأول. تمام. تمام. الأصفرة التالتة دخلت تمام زي الفل. بما إننا حطينا نفس المكعب التلاتة في تلاتة، دي ودي ودي، هيبقى هنا وهنا واحدة من الكبار دول. ماشي. هنشوف الألوان بتاعتنا هنا، الأصفر والأخضر والأزرق دخلت تمام. ماشي. برضو كده بالشكل كده برضو دي هتبقى هي الأخضرة، أو ده مكانها الأخضر يعني. دخلت عشان احنا مهويين دي، هي بتخش بسهولة، غير كده هتبقى صعب جدا. ماشي. الصغيرة زي ما احنا اتعلمنا. هنا بقى انا اشجع ان احنا نحط القطعة دي الاول الكبيرة، ما نسيبهاش للاخر. يبقى باقي معانا قطعة واحدة اللي هي الاخضرة دي، ده الاتجاه بتاعها. ماشي. ماشي. وده مكعب المستر مورفكس راجع بكل بساطة وكل جمال. طبعا حاجة من أجمل المكعبات اللي عندنا، وأكتر المكعبات اللي أنا كنت منبهر بيه في بداية في بداية إيه في بداية ما احنا وفرنا الشغل. يعتبر المستر مورفكس والجير كانوا من أول المكعبات اللي هي المتحولة اللي احنا وفرناها. ماشي. ده كل حاجة. أتمنى يا رب الفيديو أي حد يستفيد بيه. ويا جماعة نصيحة، احنا بنسيب ارقام تواصل في كل الاوردرات. اي حد يقابله اي مشكله تواصل معانا، واحنا ان شاء الله هنفيدك وهنساعدك بكل الطرق الممكنه. ده كل حاجه. ودعواتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.